السلام عليكم. اليوم مع بنت زينب جبت لكم بطاطا تركيه بصح على طريقتي. البطاطا التركيه تتحط خضراء في البابي بابي كويسون، بعد بابي الومنيوم، وطيب في الكوشه. اما هذه انا اللي درتها اليوم غليتها في الماء والملح عادي، ودوكا راني شاده مرسو تاع زبده، وراني نديرو كامل على حبة البطاطا تاعي هكا هكا بهذه الطريقة. شوف كي ندير هذه الطريقة، من بعد نفتحها في الوسط، هي سخونة مانيش قادرة نمزها، نفتحها في الوسط ونفرغها من البطاطا تاعها ونوريكم واش راح ندير لها. لازم تكون سخونه نتوما تخدموا فيها. هاي ليك هاي ليك ها هاي هاني درت معاها شويه زيت في البابي كويسون باش ما تحرقليش الزبده. نفتحوها هكذا، دونك نفتحها انا كامل ومن بعد نبدا نخدم فيها، نفرغها بمغرف تاع القهوه، ما نضربوش الموس حتى لتحتها. هاكد ماشي حتى لتحتها. هاي ليك سخونه راهي. نقبض المغرف تاع القهوه، نفتحها بالعقل هكذا، نساعفها ونفرغها من الداخل. طبعا البطاطا ما نرميهاش، نحطها في ان سوبيير هكذا هكذا. نحاول نخلي القشره شويه بطاطا لداخل، باش علاش تكون هذه لاني نحي فيها. راح ندير لها الفرماج، ندير لها الزبده، ندير لها فلفل الكحل، نديرها تاني لي زانكريديون هاملك يعني موجدتهم هادو مور اللي ندخلها للكوش. هنا البطاطا درت لها مرسو زبده مليح، ندير لها رشه تاع الملح، ندير لها رشه تاع فلفل الكحل مليحه، ندير لها فرماج، ندير هذوك لي زانغريديون اللي وريتهم لكم، شويه زيتون، شويه طرشي، نخلي شويه من بعد نديرهم خضوره، شويه تاع البصله، عندي شويه تاع الطوماطيش وشويه تاع المعدنوس، نرابيلو شويه تاع الفرماج. هذو كامل نخلطهم، من بعد نرجعهم داخل البطاطا اللي فرغتها. قلت لكمش باللي نديروا له الطون هكذاك بالزيت تاعو، نخلطوا لي زانغريديون كامل تاوعي هادو. هنا بعد ما فرصيتهم راني نديرهم في الشيدر.
هادو طبعا انا ما راحش نقدمهم هكا في العشاء، بس درتهم في العشاء، درت معاهم ينسوب بويون مع الخضره، يكونوا هذوك مقبله. شوفوا البطاطا تاعنا، شوفوا كيفاش، شوفوا كيفاش جات. نديروا لها شويه حرابش اللي درناهم من الداخل من الفوق. نحبش البصلة، مديريليش ماما، مديريليش انا البصلة، منحبهاش البصلة. علاش نانو كي متحبيهاش نحيها؟ انت تحبي البصلة؟ نحب البصله انايا. انا منحبهاش، انت كبيرة وانا. شوفوا كيفاش جاو بطاطا تاعنا داخل. شوفي كيش جا، بزاف بنان. نتمنى انكم تجربوا.